اللهم ثبتنا واهدنا لكل عمل تحبه وترضاه حتى نلقاك وأنت راض عنا. اللهم اصلح لنا النية والذرية وارزقنا العافية ما أحييتنا يا كريم. اللهم باعد بيننا وبين كل ساحر وكل حاسد وكل ظالم وكل منافق وكل حاقد، وقرب منا من يريد لنا الخير يا رب العالمين، فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم يا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن حال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. اللهم آمين يا رب العالمين. إلي وإلكم لجميع متابعين الكرام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا أحلى متابعين؟ شو أخباركم؟ يا رب دائما بخير وبصحة وسلامة، ودائما نسمع عنكم الأخبار الطيبة. طبعا كالعادة أم أحمد لازم تطل عليكم كل يوم هيك بروتين حلو، بروتين محفز بإشي جديد. فحبيت إني أعمل لكم إشي جديد، فحبيت إني أصور لكم هيك في الطبيعة، إني بنظف لكم بالحوش، وإني الصبح طعميت طيوري بدي أحكي طعميت فطوري. فزي ما انتم شايفين، أول إشي يعني لما بصحى الصبح لازم إني أتفقد الطيور، لأنهن هن أمانة عنا، ويعني هن في حمايتنا، فلازم إحنا ندير بالنا عليهن زي ما هن بديرن بالنا، زي ما هن بديرن بالهن علينا. يعني بيعطلنا بيض، وأحيانا نذبح منهن بناكل منهن، يعني إحنا كمان لازم ندير بالنا عليهن. فزي ما انتم شايفين هالصبح حطيت لهن فطور، وحطيت لهن مي. يعني أول شي بجهز لهم الفطور، بعد هيك بفتح لهن الخم لحتى يطلعن. فإحنا عازلين كل إشي لحال، يعني انتو شايفين سبحان الله هن منهن لحالهن. يعني البط بيعرف وين مكان فطور وبيروح عليه، والدجاج بيعرف وين مكان فطور وبيروح عليه. فالصبح أول إشي أنا بعمله لازم أفطر الدجاجة. هاي الأم، هاي طبعا الأم وصيصانها، هي عندها 6 ما شاء الله، بس 2 هيك طاشين يعني لحالهم، والأربع هدول معاها. فأول إشي أنا فطرتهم للأم والصيصان، بعد هيك قلت خليني أعمل فطور إلي ولولادي. فأول إشي عملت شاي، زي ما أنتم شايفين حاطة قوارة الزعتر عندي. يعني أنا كل ما بدي يعني أعمل شاي بزعتر بقطف منها الزعترات وبحطهن في الشاي. طبعا كثير زاكي الزعتر مع الشاي، كثير كثير. يعني اللي ما جرب الزعتر مع الشاي يجربه، وإن شاء الله رح يعجبه. فهو يعني الزعتر معروف كثير صحي وكثير مفيد، خاصة للصدر، يعني للي دائما بيشكي من صدره، مثل الرشحة، مثل الاحتقان، إشي هيك. يعني كثير هو مفيد، بيفتح الصدر، بتحسيه إنه بيفتح الصدر، فكويس يعني. فحبيت يعني إني أفطر أول شي، بعد هيك أقوم على شغلي. فأنتوا شفتوا لما أنا نشفت الفليفلة، الفليفلة الحلوة أو الفلفل الرومي، نشفته الأحمر طبعا. أنا فتحته وحطيته في الشمس، نشفته، لأنه ما بدي يكون الفلفل بيكون فيه مي كثير، لأنه أنتوا بتعرفوا المي الزيادة بتخرب الشغلة. يعني مثل الفليفلة إذا بدي أعملها دبس أو بدي أعملها شطة، لازم أنشف يعني المي منها، يا أني بطبخها على الغاز، هو في أكثر من طريقة، يا اني اطبخها على الغاز لحتى يعني المي تتبخر منها، او اني احطها في الشمس انشفها لحتى تفقد المي اللي جواتها. فانا يعني شفت الطريقة الاسهل الي يعني والاريح الي اني انا انشفهم بالشمس، يعني بدل ما اطبخها على الغاز واقعد كل شوي احرك وكل شوي اتفقد وبدي استناها لحتى تبرد واحطها في مرتبانات. فهاي الطريقة يعني اسهل وبرضو زاكية كثير، يعني بتنطيها طعم هيك زاكي ومميز. فعندي هاي المطحنة تاعت الكبة والفلافل، زي ما انتم شايفين أنا زمان ما استخدمتها وظلت في البيت هون، ما أخذتها معاي على البيت الجديد. فكان يعني الزمن ماكل وشارب عليها، يعني غبرة وهيك، فلازم أنظفها. فأول إشي فكيتها وجليتها علشان أفرم فيها الفليفلة الحلوة، لأنه هي ماكينة يدوية، يعني لازم نتأكد من نظافتها، لأنه بيكون فيها غبرة أو بيكون فيها يعني ما بتعرفوا إيش فات وإيش طلع منها، فلازم أنظفها. فجبت الفليفلة، فكانت يعني متنشفة المي منها، يعني بالضبط زي ما بدي إياها. إحنا ما بدنا إياها تكون كثير ناشفة ولا تكون كثير طرية، يعني بيكون فيها مي كثير، لازم تكون زي ما أنتم شايفين. لأنه كثير بالتعليقات سألوني عن طريقة الفليفلة، لأنه إحنا يعني إلها استخدامات كثيرة،
يعني بنستخدمها مع المكدوس الباذنجان، لأنه هسا احنا في موسم الباذنجان، موسم المكدوس. برضو هاي الطريقة بتنفع كثير للمكدوس، كثير كثير، لأنه هيك المي متنشفة منه، وغير هيك ماخذ طعم ونكهة زاكية. فزي ما انتم شايفين بتركها بس يوم واحد في الشمس. يعني احنا هسا بالصيف والشمس كثير قوية، يعني اذا حطيتيها من الصبح، يعني ثاني يوم الصبح خلص بيكون متنشفات، يعني ما بتتركين اكثر من هيك. او انت يعني حسب عينك انت شو اللي شايفيته، لان في بعض انواع الفليفلة بتكون لحمتها كثير خميلة، فبدها وقت كثير لحتى تكون تنشف، يعني بدها وقت كثير لحتى تضل في الشمس. بس هاي الفليفلة كانت رقيقة، يعني ما كانت خميلة لحمتها، فما أخذت معي إلا يوم واحد بس. أنا ما بدي إياها تكون ناشفة يعني فلفل يعني بودرة، لا أنا بدي إياها تكون طرية. فقشرت أكمل سن ثومة برضو، يعني الثومة بتعطيه نكهة كثير زاكية للدبس الفليفلة، وبتعطيها برضو يعني بتخليها زي مادة حافظة. يعني الثومة مثل المادة الحافظة، يعني بتخلي عمر الدبس دبس الفليفلة أطول، ما بيخرب، ما بيجي عفن. فبرضو بعطيه طعم زاكي. وحطيت فيهن كمان أكمل قرن شطة، يعني بدي يكون فيهن طعم حرورة، ما بدي اياهن سادة، بيكون حلو سادة. يعني حسب انت وذوقك، عيلتك شو بحبوا، ولادك شو بحبوه حار كثير زيدي الفليفلة، بحبوه وسط، يعني حسب ذوقك. فأنا بعملهن بضحك على حالي، كان جوزي قاعد عندي فبضحك على حالي. يعني صراحة والله أنا عمري ما عملت الكمية هاي، يعني ما إلي في العادة بعمل هيك كمية قليلة كثير. بس أنا حبيت إني يعني أصور هاي الكمية، لأنه في كثير تعليقات اجتني، وبرضو على الخاص اجوني اني لازم افرجيهم الطريقة بالضبط، لانه بدهم يعملوا مقدوس وبدهم يخزنوا، فهسه موسم الفليفلة الحلوة، يعني الفليفلة الحمراء. فوالله أنا عملتها علشانكم، يعني علشان عينيكم، لأنه أنتوا اللي طلبتوها. بسم الله الرحمن الرحيم. نقزني والله العظيم، لأني كنت مندمجة كثير بالفيديو، فجأة هيك صراخين نقزت منهن. فاللهم صل على سيدنا محمد، صلوا على النبي وحطوا لي اللايك، يعني فضلا وليس أمرا، حطوا لي اللايك واشتركوا في القناة، وإن شاء الله هيك بنكبر كلياتنا سوا يا رب العالمين. فزي ما انتم شايفين خلصت الكمية كلياتها، يعني ما يعني كلها على بعضها يا دوب أخذت مني 5 دقايق يا دوب. يعني حكيت لكم الشغلات زي هيك المونة ممونة، يعني لما بتكون عيلة كبيرة فيها لمة كبيرة، فيها مثلا ما شاء الله يعني بيكون عدد الأشخاص كثير، والكل بتعاون والكل بيساعد، يعني أكيد يعني بدكم تعملوا كميات كبيرة، يعني لا شوال ولا شوالين ولا 3. يعني في ناس بيعملوا بال200 كيلو، في ال300 كيلو. يعني أنا بعرف ناس بيعملوا 200 كيلو، 200 كيلو باذنجان، 200 كيلو فليفلة، حسب يعني حجم العيلة. هاي احنا بنحكي عن العيلة الممتدة اللي فيها الكناين وفيها الأولاد وفيها الأحفاد. بس أنا يعني راسي وراس جوزي، ولادي صغار، يعني ما إلهم على هاي الأكلات يعني المونة اللي زيادة عن اللزوم، لا، كل مرة أنا بعمل على قدي. فيعني إذا بدي أعمل كمية، يعني بعمل مثلا مرتبنين 3 مرتبنات. إذا بدي أعمل مقدوس بعمل 4 أو 5 مرتبنات، يعني هيك بالكثير، أو 6 بالكثير يعني بكون عاملة. لأنه والله لما بتكون الشغلة عندي في البيت سبحان الله ما بنشتهيها، يعني مثل المخلل والمقدوس وهاي الشغلات تكون موجودة في بيتي، بحس حالي إني ما بشتهيها، بس لما تخلص من عندي بصير أتشهون عليها، بصير بدي إياها، بشوفها عند حدا، عند مثلا أهلي أو عند الجيران، بصير بشتهيها أو بشوفها بالسوق. أما مدامها موجودة عندي مركونة بهالمرتبنات تحت هالرف، يعني لا بنكشها ولا بتنكشني. بس إني بعملها للاحتياط، يعني بيجيني ضيف على غفلة مثلا، يعني كمان أحيانا مثلا على الشهوات بالليل لما بدنا نعمل عشاء، يعني إلا ما إلهن حاجة. وبعدين يعني شغلتك في بيتك بتقولك نعم، يعني يعني حلوة المونة في البيت، حلو بيتك يكون عامر بالخير، وبكون يعني فيه كل إشي الحمد لله، كله هذا نعمة وفضل من رب العالمين. والست الشاطرة اللي بتدبر حالها وبتدبر بيتها، حتى يعني لو ضلت المونة في بيتها يعني وهي ولادها مثلا ما بتاكل، بتفيدها لضيف إجا أو لجارة أو لحدا أو للمة أو لقرايبها، يعني حلوة.
فلا تضحكوا علي على الكمية، يعني طلعت يدوب ربع مرتبانات. فأنا قلت لكم يعني إني عملتها عشان عيونكم لأنه كثير طلبوني إياها. فحطيت عليها معلقة ملح، يعني لازم هيك نكثر شوي الملح، يكون طعم الملح ظاهر وزيادة شوي عن الظاهر، لأنه الملح انتو بتعرفوا مادة حافظة يعني. فحطيت معلقة ملح كاملة وحركتن مليح لحتى أتأكد إنه الملح ذاب يعني وفات في كل فليفلة. وبعد هيك حطيتهن بالمرتبان. وجزء انتو لاحظتوا انه ما طلعش مي كثير في الفليفلة لانه كانت ناشفة المي منها. فالمي الزيادة او المي الزايدة انتو بتعرفوا هذا الاشي اكيد بتخرب، يعني بتخلي عفن، ما بتخلي عمره طويل. فالافضل انه تكون المي ناشفة عنه. فاللهم صل على سيدنا محمد، صلوا على النبي. فلما حطيت في المرتبانات بحط على الوجه زيت زيتون. زيت الزيتون برضو ايش بيمنع الهواء يفوت على الفليفلة، يعني بيطول عمرها وبيمنع خرابها. فهنا بعد العصر، يعني هذا روتين يوم كامل. بعد العصر قعدنا برا، فبطل على هالفضا، يعني صحيح فضا وحلو وسيع بس بحسه هيك مكركب، مش مرتاحة. يعني البرابيش مرمية، هاي البرابيش السوداء وبحس انه هون في بلوكة، هون في حجر، هون في شوال، يعني هيك بحب الاشي يكون منظم، بحب الاشي يكون مرتب. فحكيت لهم يلا بدنا، طبعا أول جود كان ما عنده أصحابه يعني والجيران وهيك أولاد الجيران. فقلت لهم يلا بدكم تعاونوني ونرتب هالوسع هذا يعني. فزي ما انتم شايفين ساعدوني، يعني الله يسعدهم يا رب ويطول أعمارهم ويحفظهم إن شاء الله لأهليهم. فأول إشي بلشنا نشيل بالبرابيش وبرضو الحطب، يعني كل شوي هيك في حطبة مرمية هون، في حطبة مرمية هون، لأنتوا بتعرفوا إحنا كثير بنولع نار وأحيانا بنسهر برضو على النار. فوين ما بيجوا بكسروا حطب، فمطرح ما بكسروا حطب بيخلوا الحطب مرمي. فبرضو جمعنا الحطب كلياته وحطيناه بمكان واحد هيك قريب من النار. رتبنا يعني الوسع كلياته. فبعد هيك رشيت الأرض مي في مشط الأرض، يعني انتوا بتعرفوا مشط الأرض الحديد. فبلشت اني ألملم بالاشياء الكبيرة، يعني لأنه انتوا زي ما انتوا شايفين الأرض تراب. فالتراب يعني صعب اني اكنسه كناسة في المكنسة، يعني غبرة وهيك الأرض، يعني ما في حواليها حوش أو في شيك، يعني لحتى الواحد يعرف حد البيت أو الحد اللي لازم ينظفه. فوسع وسع ما شاء الله، الله يوسع علينا وعليكم يا رب الدنيا وبالآخرة. فقلت يعني أنظف قد ما بقدر، على الأقل اللي حوالين بيتي، على المكان اللي إحنا بنوصله، على المكان اللي إحنا بنقعد فيه. فزي ما انتم شايفين دورت على المشط ما لقيتهوش، فما لقيت إلا هذا المشط، هو ربع مشط مش مشط ربع مشط. فكنت أنظف فيه يعني. فشوي إنه جوزي بحكي لي لقى المشط، ناولني إياه عاد وأخذته ومشطت الأرض كلياتها زي ما انتم شايفين. فاكتبوا لي تعليق حلو واحكوا لي يعطيك العافية أم أحمد. فهي هون المشط، هذا المشط المحترم. فيعني كثير ساعدني كثير كثير، يعني حتى هيك حسيت الأرض صارت هيك أوسع وصارت شرحة أكثر، شرحة وبرحة ومع نظافة ورشيت مي. فصارت القعدة بتجنن يعني. هيك فرشنا حصيرة بعد هيك وقعدنا عليها وعملنا بريق شاي وحطينا بزر وأكلنا، يعني هيك قعدنا لبعد العشاء، يعني سهرنا برا برضو ولعنا نار. فكانت الأجواء يعني بتجنن. فالله يديم علينا وعليكم يا رب نعمة الأمن والأمان وهداة البال وراحة البال. وبرضو ادعولي، بدي تدعولي هيك الله يهدي بالي ويريح بالي والسعادة وهداة البال والراحة يا رب العالمين إلي وإلكم إن شاء الله يا رب. فبعد ما خلصت هون بدنا نلم عزكم الله الزبالة. برضو الأولاد ساعدوني الله يسعدهم يا رب، لأنه أنتوا عارفين أنا ظهري ما بقدر أضلني أطمل وهيك لحتى يعني بس لحتى يتشافى. حكيت لكم أنا ما بحب أضلني أشكي لكم. فهنا لميناها وكبيناها برضو هيك بمكان بعيد عند عزكم الله عند المزبلة. زي ما أنتوا شايفين يعني النظافة راحة نفسية، راحة نفسية والله عن جد. يعني اللي متعود على النظافة أو اللي متعود يقعد وكل شي حواليه نظيف يعني بيكون مرتاح.
اما هدول الستات اللي قعدات اجاني تعليق اللي قاعدة اجر على اجر، يعني الستات المرفهات اللي بحطن اجر على اجر وبستنوا حدا يجي ينظف لهم او حدا يشيل لهم او من هالحكي. فكان الله بعونهم، عن جد كان الله بعونهم. لان في مثل بيقول تعب قدامك ولا التعب لسانك. الشغلة إذا أنت ما اشتغلتيها بإيدك ما حدا بيشتغلها عنك، وحتى لو حدا إجا اشتغلها عنك ما بيشفي غلك زي ما أنت بدك. يعني أحكي لكم أنا لما أحيانا بتعب أو إني بقعد بالفراش ما بقدر أقوم، يعني بيشتغل جوزي بيساعدني، ولادي بيساعدوني، بس أحيانا بنقهر وأنا بطل بعيني، بس إنه مش الشغل اللي أنا بدي إياه، مش النظافة اللي أنا بدي إياها أو الترتيب اللي أنا بدي إياه. فعشان هيك بحب اني اشتغل الشغلة في ايدي، اعملها بايدي لحتى ارتاح. يا ريت هيك لو الله عطاني قلب زي قلوب الستات هاي اللي قاعدة وفي حدا بيشتغل حواليها. يا ريت والله، احيانا اني بقول يا ريت لو الله عطاني قلب زي هيك، اني ما اهتم كثير، ما اني اتعب حالي كثير. يعني برضو هي النظافة مطلوبة بس مش لدرجة الكحرة خلينا احكيها. ما بعرف ام احمد شو مالها اليوم ضاربة السلوك عندها. فخلصت الشغل برا الشيك، فهون جوا الشيك يعني انا بنظف برضو. يعني هي الارض نظيفة بس حتى بحب اني اول في اول لحتى يعني ما يتراكم علي الشغل والتعب وهيك. فزي ما انتوا شفتوا احمد بحوس حوالي يا حبيبي، يعني اخوانه بيلعبوا بعيد وهو عندي حوالي ما بيتركني. فهون أنا مخلصة شغلي وشاطفة وكل إشي، فبس جيب زرعاتي. فأنا هون برضو حبيت أفرجيكم، يعني أنا دائما بستشيركم بكل إشي. فلما تركت الوردات هون في البيت عند جوزي، هاي وردة السجادة، اجيت لقيتها مرضانة، يعني عليها زي القطن الأبيض، مش عارفة شو هذا، مرض ولا شو، والله مش عارفة. يعني هي بس صايب السجادة الحمد لله، الزعتر والميرمية ما فيهن إشي، بس السجادة يعني الله يعوضني عنها. يعني شكلها راح تموت، ما بعرف إيش بدي أعمل لها. يعني أنا بسقيها ومهتمة فيها، وجوزي برضو كان يسقيها ومهتم فيها، بس ما بعرف شو اللي إجاها هيك مثل القطن الأبيض عليها.